السلام عليكم. غادي نعمل معكم خبز البانيني. عندي 400 غرام د الدقيق، مغروفه كبيره السكر، مغروفه كبيره خميره الخبز، واحد البيضه، وغادي نضيف نص كاس د الزيت، زيت بيضه او ديك الزيت العود اللي كتكون خفيفه. صافي دابا غادي نخلط هاد المكونات هادو مزيان، وغادي نجمعهم بواحد الكاس اللي هو دافي د الماء. صافي انا استعملت نفس العبار، الكاس اللي عبرتو به الزيت غادي تعبروا به الماء. صافي غادي نخلط مزيان. بالنسبه انا هذا الكاس هذا تقريبا بحال الكاس د العنبه. غادي نكب الماء تدريجيا وانا كنجمع الدقيق ديالي. ما بغيتش نعملو في العجانه، بغيت نوريكم كيف كيتعجن. صافي خصو تجي العجينه ديالو رطبه باش كيجيونا فتيين. صافي غنحاول ندلكها مزيان وها انا معكم. صافي غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نجمع بديك الكاس الماء. اذا شفتوا ديك الماء ما غاديش يقدكم، زيدوا غير شويش، هي ما خصهاش تجي ثقيله بزاف، خصها تجي العجينه مرخوفه. بالنسبه للقوام ديال الخبز هو هذا كيف ما كتشوفوا، عندي مدلوكه. غادي نخليها ترتاح واحد نصف ساعه ومن بعد غادي نرجع باش نقطع معكم. وضروري انا كنغطيها ببلاستيكه. بعد ما دازت نصف ساعه دابا غادي نجي نقطعها معكم قريصات صغارين. انا هاد المره ما غاديش نعملهم طوال، غادي نعملهم دايرين. غادي نخليكم مع الشكل ديالهم ان شاء الله، غادي تشوفوني كيف غادي نعمل لهم. بالنسبه اللي بغى الطريقه كيف كنعمل لهم طوالين، هو عندي فيديو في القناه، رجعوا له شويش من القناه وغادي تجبروا الفيديوهات البانيني كنت عدلته معكم. صافي غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل هاد القريصات اللي عندي. وضروري غادي نخليهم يرتاحوا واحد 2 دقائق باش نقدر نقرص عليهم واحد شويه. ودابا كيف ما كتشوفوني كنقرص عليهم غير واحد شويش مع الجو بارد. غادي نقول لكم واحد الجو اللي ما يخليش الخبز تخمر الصراحه. صافي غادي نقرص عليهم واحد شويش وغادي نعملهم في الطابله، وغادي نخليهم يخمروا حتى يتضاعف الحجم ديالهم. عاد نطيبوهم. كنسخنوا الفران على درجه 200، يكون فران سخون. عاد نطيبوهم كيف ما كتشوفوا معايا. عندي هنايا الكفته، زدت لها شويه قزبر حبوب، غنزيد شويه الابزار، شويه كمون وشويه الملح. صافي هادو التوابل اللي غادي نعمل اليوم الكفته. شويه كمون صافي، وغادي نزيد شويه الملح وغادي نخلط مزيان وغادي نقليها معكم. كيف ما كتشوفوني بالنسبه للكفته عملتها تشحر، ما غاديش نزيد لها التوابل نهائيا. غادي نكتفي غير بهاد التوابل اللي عملت باش ما تجيناش المذاق مجهد. كيف ما كتشوفوا اذا خليتوها بهاد التوابل هذه راه كتجي مزيونه وكتجي خفيفه، يعني كتجيب المذاق ديال الكفته، ما كنغيرولاش المذاق ديالو. وصافي. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نعمل معكم واحد الطريقه ديال البصله اللي كتجي مزيونه. هنايا كيف ما كتشوفوني عندي واحد البصله كبيره، وغادي نزيد لها واحد المغروفه د النشا اللي هي عامره، وغادي نخلطها فيها. وزيدوا لها واحد شويه د الملح، ماشي بزاف، غير باش ما تبقاش باسله. هي اصلا حلوه باش كتعادل ديك الحلاوه مع ملوحه. صافي كنلبس لها ديك النشا كامله. وصافي دابا كيف ما كتشوفوا راه المقلع انا عملتها في الطنجره صغيره، عملت فيها الزيت وغادي نقلي فيها هاد البصله. غادي نخليها على درجه منخفضه حتى يتبخر ديك الماء اللي كيكون في البصله. عاد نزيد لها النمره 7. في الاول كانت عندي في النمره 5 ودابا رديتها في النمره 7. صافي غادي نخلي حتى يتبخر ديك الماء وانا كنحرك معكم باش تشوفوا النتيجه اللي كتحصلوا عليها. القرمشه هاد البصله هذه كتجي الصراحه مزيونه، خصوصا هاد البصله البيضاء حلوه والمذاق ديالها مزيون. وصافي ما تكثروش من ملح بزاف باش عاود ما تجيكمش مالحه. صافي غادي نستمر حتى نحصل على واحد اللوين اللي هو مزيون، ومن بعد غادي نشاركو معكم. شوفوا اسمع، هي هذه البصله اللي قليت معاكم. صافي غادي نستمر بالقلي ديال البصله حتى نحصل على ديك القرمشه. كيف ما قلت لكم مره كنحركوا ديك البصله حتى كتشبرنا ديك اللون اللي هو ذهبي.
صافي غادي نستمر بهذه الطريقه هذه وهانا معكم. وهنايا كيف ما كتشوفوا غادي نعمل الخبز على درجة 200. غادي نشعل الفران، ضروري الفران يكون سخون، وردوا البال باش ما تحمرش معكم. خصنا نعملوا لا يعني تكون طيبة من الداخل ولكن من البرا ما تكونش محمره. كنعملها 3 تقيبات. هنايا غفلت عليها واحد شويش، جبرتها شبرت لي من الوجه. صافي خصها تبقى هيدا بيضه. صافي غادي نعمر معكم الحشوه وتشوفوها كيف كتجي. يا سلام، كيف ما كتشوفوا غادي نعمل هيك كفته وهاد البصله، وغادي نعمل الخبيزات اللي فتحت معكم. كيف ما كتشوفوا ردوا البال، تخليهمش يتحمروا. انا غفلت عليهم غير شويش وتحمروا. المهم غادي نعمل انا غير مايونيز. ها هي عدلتها، عندي فيها الربيع والثوم. عمرهم باش ما بغيتو. كاين اللي كيعجبو يعمل البطاطا، هذا انا نعمل غير بصله والكفته صافي. كتجي مزيان هاد البصله محمره. غادي نعمل كفته. وهذه البصله اللي عدلت معكم شفتوها كتجي مقرمشه. صافي هنايا غنعمل كيف ما قلت لكم كفته. غادي نزيد عليها الجبن. انا اذا عندكم مربى عملوا، انا ما عندي شي، غنعمل غير اللي موجود. غنعمل الجبن، غادي نزيد عليها البصله بهذه الطريقه هذه. ماشي كاملين غنعملهم بالبصله، اللي بغينا نعملوا البصله. انا كتعجبني البصله خصوصا بهذا المذاق هذا، الصراحه جات مزيونه. وغادي نعمل شويه د الجبن. غادي نزيد شويه د الجبن في الوجه باش تلصق. وهنا غادي ندهن الخبيزه ديالي بمايونيز اللي عدلت صافي. ودابا غادي نعمل ماكينه بانيني نشد عليها. غادي نشوفوا هيدا صافي كيف ما كتشوفوا. صافي دابا غادي نبريسيها في الماكينه ونرجع معكم حتى نكمل كلشي. صافي كيف ما كتشوفوا هنا عمرتهم، ها هو. دابا غادي نعملهم يتامبريساو في الماكينه. هنايا كاين اللي عملت لهم غير البصله والكفته والجبن، وهنايا كاين اللي عملت له ما شي، يعني عملت اللي بغاو هما. وصافي هذه اللي فيهم البصله، شفتوهم كيف كيجيو فنين، يعني بدلت لهم الشكل على اللي كنعمل لهم دائما. غادي نبريسيهم ونوريكم. وهذا الشكل النهائي للخبز البانيني، كيجي الشكل ديالها مزيون. نتمنى تجربوهم. خليكم في امان الله وحفظه. مع فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.